محمد بن قطيم عندي قصيدة مصممة وموجهة لك بالذات، قصيدتن في محتواها فريدة وتليق فيكم يا كبير الغبيات، تنقاد من تضمة ولا هي عنيدة حتى استوت في نظمها بضعة أبيات. أنت الكرم والجود وأنت الوليدة، النادر اللي فوق روس الطويلات، من صغر سنك وأنت في الدرب سيدة، ما تختلف لو شفت في الدرب ميلات، طبيعة مهيب والله جديدة، من طيب راسك ما تهاب الصعيبات، نلت المراجل والعلوم المفيدة، يا فزعة اللي بالليال العسيرات، يشكي من الدنيا وقلة رصيدك، يمناك تسخي بالعطايا الجزيلات، وسمعتك بين الربع سمعة حميدة، يثنون دايم كل مسيرتك جاد، الله يمدك بالسنين العديدة، وفي دولتك نلت الرتب والبطولات، رتبة لوى مهيب رتبة زهيدة، بأمر الملك تاجين معها مقصات، من فوق متنك والهقاوي بعيدة، ما تنعطى إلا للشيوخ القدوات، اللي ليدق الحديد بحديدة، وردة وحياض الموت من دون وقفات، بالعزم والقوة وبريا سديدة، ولا تنعطى إلا بالتحري والإثبات، وإنك كفو رجال ساس وعقيدة، وإنك من اللي ينجزون المهمات، صفات ابن قطيم والله يزيده، أنا أشهد إن من حق بالصدق ما مات. الله يبيض وجهك.